دعا حضرت امام مولا حسین پاک علیہ السلام شہید کربلا۔ یہ دعا حضرت امام حسین پاک علیہ السلام نے میدان کربلا کے ٹبوں پر مانگی تھی۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو ہر امتحان میں کامیابی عطا فرمائی تھی۔ آپ علیہ السلام نے یہ دعا ہر مشکل سے نمٹنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے طلب کی۔ آپ علیہ السلام کی اس دعا کو جو شخص بھی ہمیشہ پڑھتا رہے یا سنتا رہے، انشاءاللہ زندگی میں کبھی بھی اس پر کوئی مشکل، کوئی مصیبت، کوئی پریشانی نہیں آئے گی، بلکہ اللہ تعالیٰ کے نورانی فرشتے اس کو اپنی حفظ و امان میں لے لیں گے۔ جس گھر میں رزق کی تنگی ہو یا جس شخص کے پاس مال و دولت کی کمی ہو، تو اسے چاہیے کہ روزانہ پابندی کے ساتھ صبح بھی اور شام بھی ہمیشہ اس دعا کو پڑھتا رہے یا سنتا رہے، تو انشاءاللہ میرے آقا مولا حسین پاک علیہ السلام کی اس دعا کے صدقے اللہ تعالیٰ اس کو اتنا مال و دولت عطا فرمائے گا اور اتنا زیادہ رزق عطا فرمائے گا کہ اس کے پاس خزانے کھل جائیں گے اور وہ شخص لوگوں میں تقسیم کرنا شروع کر دے گا انشاءاللہ۔ پھر بھی اس کے پاس مال و دولت اور رزق کی تنگی نہیں آئے گی۔ حضرت امام مولا حسین پاک علیہ السلام کی یہ دعا دنیا اور آخرت کی ہر کامیابی کے لیے بے انتہا مجرب وظیفہ ہے۔ جب بھی کوئی مصیبت آ جائے یا کوئی سخت پریشانی آ جائے تو اس دعا کو پڑھ کر یا سن کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حضرت امام مولا حسین پاک علیہ السلام کا واسطہ اور وسیلہ پیش کر کے دعا کریں، انشاءاللہ ہر مصیبت ٹل جائے گی، ہر پریشانی ختم ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں لے لے گا۔ دوستو، مولا حسین پاک علیہ السلام سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہوئے ہماری اس ویڈیو کو لائک فرما دیں اور آخر تک اس ویڈیو کو سنیں، انشاءاللہ بہت فائدہ حاصل ہوگا۔ دعا حضرت امام حسین پاک علیہ السلام شہید کربلا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا الہی فبذنوبی بعد حجتک علی وإن تعف عنی وَإِن تَعْفُ عَنِّي فَبِحِلْمِكَ وَجُودِكَ وَكَرَمِكَ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المستغفرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الموحدين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الخائفين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الوجلين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الرالين
كنت من الراغبين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المهللين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من السائلين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المسبحين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المكبرين لا إله إلا أنت سبحانك ربي ورب آبائي الأولين اللهم هذا ثنائي عليك ممجدا وإخلاصي لذكرك موحدا وإقراري بآلائك معددا وإن كنت مقرا أني لم أحصها لكثرتها وسبوغها وتظاهرها وتقادمها إلى حادث ما لم تزل تتعهدني به معها منذ خلقتني وبرأتني من أول العمر من الإغناء من الفقر وكشف الضر وتسبيب اليسر ودفع العسر وتفريج الكرب والعافية في البدن والسلامة في الدين ولو رفضني على قدر ذكر نعمتك جميع العالمين من الأولين والآخرين ما قدرت ولا هم على ذلك تقدست وتعاليت من رب كريم عظيم رحيم لا تحصى آلاؤك ولا يبصى
ثناؤك ولا يبلغ ثناؤك ولا تكافى نعماؤك صل على محمد وآل محمد وأتمم علينا نعمك وأسعدنا بطاعتك سبحانك لا إله إلا أنت اللهم إنك تجيب المضطر وتكشف السوء وتغيث المكروب وتشفي السقيم وتغني الفقير وتجبر الكسير وترحم الصغير وتعين الكبير وليس دونك ظهير ولا فوقك قدير وأنت العلي الكبير يا مطلق المكبل الأسير يا رازق الطفل الصغير يا عصمة الخائف المستجير يا من لا شريك له ولا وزير صل على محمد وآل محمد وأعطني في هذه العشية أفضل ما أعطيت وأنلت أحدا من عبادك من نعمة توليها وآلاء تجددها وبلية تصرفها وقربة تكشفها ودعوة تسمعها وحسنة تتقبلها وسيئة تتغمدها إنك لطيف بما تشاء خبير وعلى كل شيء قدير يا إلهي فبذنوبي بعد حجتك علي وإن تعف عني فبحلمك وجودك وكرمك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا
إلا أنت سبحانك إني كنت من المستغفرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الموحدين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الخائفين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الوجلين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الراجين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الراغبين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المهللين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من السائلين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المسبحين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المكبرين لا إله إلا أنت سبحانك ربي ورب آبائي الأولين اللهم هذا ثنائي عليك ممجدا وإخلاصي لذكرك موحدا وإقراري بآلائك معددا وإن كنت مقرا أني لم أحصها لكثرتها وسبوغها وتظاهرها وتقادمها إلى حادث ما لم تزل تتعهدني به معها منذ خلقتني وبرأتني من أول العمر من الإغناء من الفقر من الإغناء من الفقر
الفقر وكشف الضر وتسبيب اليسر ودفع العسر وتفريج الكرب والعافية في البدن والسلامة في الدين. ولو رفضني على قدر ذكر نعمتك جميع العالمين من الأولين والآخرين ما قدرت ولا هم على ذلك تقدست وتعاليت من رب كريم عظيم رحيم لا تحصى ولا يبلغ ثناؤك ولا تكافى نعماؤك. صل على محمد وآل محمد وأتمم علينا نعمك وأسعدنا بطاعتك سبحانك لا إله إلا أنت. اللهم إنك تجيب المضطر وتكشف السوء وتغيث المكروب وتشفي السقيم وتغني الفقير وتجبر الكثير وترحم الصغير وتعين الكبير. وليس دونك ظهير ولا فوقك قدير وأنت العلي الكبير. يا مطلق المكبل الأسير يا رازق الطفل الصغير يا عصمة الخائف المستجير يا من لا شريك له ولا وزير. صل على محمد وآل محمد وأعطني في هذه العشية أفضل ما أعطيت وأنلت أحدا من عبادك من نعمة توليها وآلاء تجددها وبلية تصرفها وكربة
تكشفها ودعوة تسمعها وحسنة تتقبلها وسيئة تتغمدها إنك لطيف بما تشاء خبير وعلى كل شيء قدير آمنت بالله صدق الله مولانا